تحياتي للجميع ولكل المتابعين. لعيونكم زوج طيرة وفحل، علافتهن حلوة، ما اقول لك full، اقول لك 80%، 85%، لان الطيور من تتزاوج شوية تتراجع علافتهن، بس كلش حلوات يتفاعلن ويا الاصبع. هاي مثل ما تشوفون نظافتهن، طيور شرط متزاوجات، اثنيناتهن يغردن. هذا الفحل مثل ما شفتوه طق جناح، شو وقت ما تجي طق جناح. طيور خشنات. تعال تعال، هاي الطيرة كلش حلوات الطيور اللي موصينا على زوج متزوجات حلوات أليفات. اخوان بالنسبة للأسعار، من نقول سعر يعني هو هذا الأخير، يعني مود لا تحرج روحك وتحرجني وياك، يعني مع احتراماتي للطيبين دائما يخابرني ويابا وجبني وجبني، يابا اني بلابل يعني مو سيارة هي، يعني شي بسيط احنا نحملها. يعني هسه هذا البلبل اذا عزله وحده 125 مثل الوردة بيعه، الطيرة كذلك 75,000 ابيعها، فاحنا نجمعهن اثنيناتهن لان هن متزوجات ما نقدر نفردهن. فهذني زوجهن 175 نهايتهن بدون قفص. اللي يريد القفص سعره يختلف. نحسب الهيالة المستعمل 15,000، هذا الجديد ماله 20,000 بدون عود بدون غراض. أنا مكملة حتى العشقة للهيا، تسهيل أمور يعني. طيور خشنات دنفشات ما شاء الله، نظافتهم كلش حلوة. طيور حايلة عمر سنتين، يعني مو صغار، متزوجات شرط متزوجات. تعال تعال، تحياتي لكم. بغداد جسر المثنى، لا يوجد توصيل خارج بغداد، بغداد موجود.